أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. عن جابر بن عبد الله الأنصاري أنه قال عن فاطمة الزهراء عليها السلام بنت رسول الله صلى الله عليه وآله قال: سمعت فاطمة أنها قالت: دخل علي أبي رسول الله في بعض الأيام فقال: السلام عليك يا فاطمة. فقلت: عليك السلام. قال: إني أجد في بدني ضعفا. فقلت له: أعوذك بالله يا أبتاه من الضعف. فقال: يا فاطمة ائتيني بالكساء اليماني فغطيني به. فأتيته بالكساء اليماني فغطيته به وسرت أنظر إليه وإذا وجهه يتلألأ كأنه البدر في ليلة تمامه وكماله. اللهم صل على محمد وآل محمد. فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسن قد أقبل وقال: السلام عليك يا أماه. فقلت: وعليك السلام يا قرة عيني وثمرة فؤادي. فقال: يا أماه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله. فقلت: نعم إن جدك تحت الكساء. فأقبل الحسن نحو الكساء وقال: السلام عليك يا جداه يا رسول الله، أتأذن لي أن أدخل معك تحت الكساء؟ فقال: وعليك السلام يا ولدي ويا صاحب حوزي، قد أذنت لك. فدخل معه تحت الكساء. اللهم فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسين قد أقبل وقال: السلام عليك يا أماه. فقلت: وعليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني وثمرة فؤادي. فقال لي: يا أماه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جد رسول الله صلى الله عليه وآله. فقلت: نعم إن جدك وأخاك تحت الكساء. فدنا الحسين نحو الكساء وقال: السلام عليك يا جداه، السلام عليك يا من اختاره الله، أتأذن لي أن أكون معكما تحت الكساء؟ فقال: وعليك السلام يا ولدي ويا شافع أمتي، قد أذنت لك. فدخل معهما تحت الكساء. فأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب وقال: السلام عليك يا بنت رسول الله. فقلت: وعليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين. فقال: يا فاطمة إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة أخي وابن عمي رسول الله. فقلت: نعم ها هو مع ولديك تحت الكساء. فأقبل علي نحو الكساء وقال: السلام عليك يا رسول الله، أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء؟ قال له: وعليك السلام يا أخي ويا وسيي وخليفتي وصاحب لوائي، قد أذنت لك. فدخل علي تحت الكساء. اللهم صل. ثم أتيت نحو الكساء وقلت: السلام عليك يا أبتاه يا رسول الله، أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء؟ قال: وعليك السلام يا بنتي ويا بذعتي، قد أذنت لك ودخلت تحت الكساء. الله
فلما اكتملنا جميعا تحت الكساء أخذ بي رسول الله بطرفي الكساء وأمنى بيده اليمنى إلى السماء وقال اللهم إن هؤلاء أهل بيتي وخاصتي وحامتي، لحمهم لحمي ودمهم دمي، يؤلمني ما يؤلمهم ويحزنني ما يحزنهم. أنا حرب لمن حاربهم وسلم لمن سالمهم وعدو لمن عاداهم ومحب لمن أحبهم. إنهم مني وأنا منهم، فاجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم، وأذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. فقال الله عز وجل يا ملائكتي ويا سكان السماوات إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدحية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيئة ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء. فقال الأمين جبرائيل يا ربي ومن تحت الكساء؟ فقال عز وجل هم أهل بيت النبوة ومعدن الرسالة، هم فاطمة وأبوها وبعلها وبنوها. اللهم صل على. فقال جبرائيل يا ربي أتأذن لي أن أهبط إلى الأرض لأكون معهم سادسا؟ فقال الله نعم قد أذنت لك. فهبط الأمين جبرائيل وقال السلام عليك يا رسول الله. العلي الأعلى يقرعك السلام ويخصك بالتحية والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدحية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيئة ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا لأجلكم ومحبتكم، وقد أذن لي أن أدخل معكم، فهل تأذن لي يا رسول الله؟ فقال رسول الله وعليك السلام يا أمين وحي الله إنه نعم قد أذنت لك. فدخل جبرائيل معنا تحت الكساء. فقال لأبي إن الله قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. فقال علي لأبي يا رسول الله أخبرني ما لجلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله. فقال نبي والذي بعثني بالحق نبيا واستفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا إلا ونزلت عليهم الرحمة وحفت بهم الملائكة واستغفر لهم إلى أن يتفرقوا. فقال علي والله فزنا وفاز شيعتنا ورب الكعبة. فقال النبي ثانيا يا علي والذي بعثني بالحق نبيا واستفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا وفيهم محموم إلا وفرج الله هما ولا مغموم إلا وكشف الله غما ولا طالب حاجة إلا وقضى الله حاجتا. فقال علي والله فزنا وسعدنا وكذلك شيعتنا فازوا وسعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. अख्तर हुसैन अली सैनी जो कि हदीस किस्सा की तिलावत फरमा रहे थे, अल्लाह पाक इनकी तौफीक़ात में इजाफ़ा फरमाए, इनके इल्म में मज़ीद इजाफ़ा फरमाए। और जैसा कि ये मस्जिद शाह नजफ़ में मस्जिद कमेटी के हवाले से भी काफ़ी सारी खदमात दे रहे हैं, अल्लाह पाक इनकी तौफीक़ात में इजाफ़ा फरमाए। और जितने भी मोमिनीन इस ख़ुसूसन इस काम में जिन्होंने हिस्सा लिया, मैं उनके नाम भी बताया जाता हूँ।
جیسے توسیع صاحب لائٹنگ کے حوالے سے اور کافی ساری محنت انہوں نے کی ہے، شاہ حسین، عنایت صاحب، علی مرتضیٰ، انہوں نے خصوصاً کافی سارا کام جو ہے وہ بڑی محنت سے بار کپور کی جتنی بھی یہ ڈیکوریشن آپ کو نظر آ رہی ہے باہر لائٹنگ کا، تو انہوں نے بہت ساری محنت کی۔ جناب شوکت اصلی صاحب اور جنید صاحب اور تمام افغانی بھائی جو خصوصاً دن میں بہت سارا کام کرتے رہے، اور گارڈ جو ہیں وہ ہمارے ریاض صاحب، اور جتنے لوگوں نے بھی اس میں مالی طور پہ یا یہ کام کر کے اس میں حصہ لیا ہے، اللہ پاک ان کی توفیقات میں اضافہ فرمائے، ان کے مرحومین کو جنت فردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، اور خصوصاً جتنے بھی بیمار ہیں میرے ذمہ کچھ دعائیں لگائی گئی ہیں، اللہ پاک تمام بیماروں کو آج کے دن کے طفیل مکمل شفا کاملہ عطا فرمائے، انہیں صحت و تندرستی عطا فرمائے۔ اور میں شروع میں ایک دفعہ ملتمس ہوں کہ جن لوگوں نے بھی اس کار خیر میں اس جشن میں حصہ لیا ہے ان کے مرحومین کے لیے ایک مرتبہ سورہ فاتحہ کی تلاوت فرمائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین۔ جب علی دست کرم اپنا بڑھا دیتے ہیں، کوئی ذرہ ہو تو وہ خورشید بنا دیتے ہیں۔ دیکھیے بندہ نوازی کے بھری مجلس میں اپنے سبحان اللہ اپنے ذاکر کو وہ منبر پہ بٹھا دیتے ہیں۔ یا علی جانلے سے درخواست ہوں کہ وہ تشریف لائیں اور منقبت کے لیے میں شروع میں ایک گزارش کرتا جا رہا ہوں کیونکہ پڑھنے والے کافی ہیں، تو برائے مہربانی وقت کو ملحوظ خاطر رکھے ہوئے اس کا ضرور خیال کریں۔ بآواز بلند صلوات۔